السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في درس جديد. هذا الدرس هذا في مادة الكيمياء بالنسبة للتلاميذ والتلميذات ديال السنة الثانية بكالوريا. الدرس ديالنا اللي هو suivi temporel d'une réaction chimique، vitesse de la réaction، يعني التتبع ديال واحد التفاعل كيميائي، وغنتعرفوا على اشنا هي السرعة ديال التفاعل. داكوغ، دونك هذا الدرس هذا حاولت ما امكن نلخصو ونعطيكم لي بوين اللي تستعملوهم في لي زيكزارسيس او في التمارين ديالكم. داكوغ، دونك عندنا اول حاجة غنبداو بها هي لا ميثود دو سويفي، يعني اشنا هي الطريقه ديال التتبع ديال هاد لا رياكسيون شيميك. دونك فاش تكون عندنا واحد لا رياكسيون شيميك تنديروا ليها التتبع ديالها. دونك عندنا جوج ديال لي زاسبي، جوج ديال لي ميثود. عندنا ميثود فيزيك، يعني عندنا الطريقه الفيزيائيه باش نتبعوا التفاعل ديالنا، ثم عندنا ميثود شيميك اللي هي الطريقه الكيميائيه. دونك هنايا اول ميثود اللي تنستعملوها بور سويفي اون رياكسيون سي لا كوندكتيمتري، يعني الموصليه. داكوغ، ولا تنستعملو لو بي اش متر سي اون دي رياكسيون اسيدو بازيك. داكوغ، تنستعملو البي اش متر، يعني جهاز البي اش. ثم عندنا لا ميزور دو فوليم ولا ديال لا بريسيون، تنقيسو اما الفوليم ولا لا بريسيون. ثم عندنا لا سبيكتروفوتوميتري. دونك هاد الطريقه هادي ممكن الناس اللي بيكملوا في لا فيزيك وفي لا شيمي دونك راه باقي بيشوفوا اشنا هي لا سبيكتروميتري، وبيشوفوا كاع هادشي ان شاء الله بحال لا كونديكتيمتري، وبيديروا دي زيكسبيريونس كيفاش يحسبوا لا كونديكتيمتري، كيفاش يحسبوا لو بي اش متر، كيفاش يميزوريو لو فوليم لا بريسيون، اي اوسي بور utiliser méthode ديال لا سبيكتروفوتومتري. داكوغ، ثم عندنا ميثود شيميك اللي هي اما تنستعملو ليتالوناج اما تنستعملو لو دوزاج. داكوغ، دونك هنايا سي اون اون رياكسيون شيميك. داكوغ، بينا نديرو التتبع ديالو استعملنا لان دي ميثود سويفون، وتعطيونا واحد الغراف بحال هكا. دونك هاد الغراف هذا اش تلاحظوا بان عندنا لافونسمون اون فونكسيون دو طون. داكوغ، دونك هنايا عندنا التقدم اون فونكسيون ديال الوقت ولا المده الزمنيه. داكوغ، دونك هنا عندنا واحد لا رياكسيون تتبدا من تي ايكال زيرو، داكوغ، وتنتهي في واحد المده. دونك كما تلاحظوا هنايا، دونك هنايا تقاد لينا التفاعل. دونك هنا وقف التفاعل. داكوغ، علاش؟ لان هنايا بقات لنا لا كورب كونستانت. دونك هذا هو اللي تيتسمى اكس ماكس. داكوغ، دونك هذا هو اكس ماكس. داكوغ، دونك اكس ماكس في واحد المده زمنيه اللي هي تي 1. داكوغ، دونك هذه هي لا بروميير بارتي اللي هي ميثود دو سويفي. داكوغ، دونك دابا ندوزو تتكون عندنا واحد لا رياكسيون، بينا نشوفو لا فيتاس دو سيت رياكسيون. دونك لا فيتاس فوليميك، دونك لا بارتي الثانيه اللي هي فيتاس فوليميك دون رياكسيون، وغنتعرفو كذلك على لو طون دو دومي رياكسيون. داكوغ، دونك عندنا كما تلاحظوا هنايا عندنا لا فيتاس فوليميك ديالنا فهي بهاد لا غولاسيون هادي. دونك عندنا في اون فونكسيون دو تي هي 1 سور في، وهاد في راه هادي هو فوليم ديال لا سوليسيون، فوليم دو لا سوليسيون. وعندنا هادي اللي هو l'avancement en fonction de temps. D'accord, en fonction de temps. Il y a la dérivation ديال l'avancement ديالنا. علاش؟ لان هنا تنديرو لو سويفي ديال لا رياكسيون en fonction de temps. دونك إلا تنديرو هنا l'avancement ديالنا، تنديرو لا ديريفاسيون ديال l'avancement ديالنا. دونك هذا هو لو طون ديالنا. دونك كما تلاحظوا هنايا عندنا لو فوليم لونيتي ديالو فهي المول متر موان كوب سكوند. علاش؟ لان عندنا هنايا لو فوليم ديالنا بالمتر كوب. داكوغ، و 1 سور متر كوب، 1 سور متر كوب هي متر موان كوب. ثم عندنا لافونسمون ديالنا بالمول.
ثم عندنا لو طون سكوند درنا سكوند موازان هنا حيت 1 sur سكوند داكوغ. دونك هذه هي لا غولاسيون بور كالكولي لا ماس فوليميك. حاولوا تعقلوا عليها وتحفظوها داكوغ. دابا ندوزو ليكزامبل باش نفهموا كيفاش تنجبدوا ولا كيفاش تنحسبوا لا فيتاس ديالنا. دونك هنا كما تلاحظوا عندنا غنبداو نحسبوا اما الفي ا لانستون تي 1 ولا الفي ا لانستون تي ايغال ا 0 داكور. دونك هنايا سي اون يوتيليز لا ريلاسيون ديالنا اللي عندنا دابا اللي هي في ايغال 1 في اون فونكسيون دو تي 1 sur في اللي هي لو فوليوم fois dx sur dt. Donc هنا بينا نبداو ب t égale à 0. Donc عندنا v t égale à 0 à l'instant t égale à 0 d'accord égale 1 sur v fois 2x على dt. ما تمشيوش تعوضوا ليا t بزيرو هنا سي فو. هنا تنديرو واحد لافليش تنديرو هنا t égale à 0. دونك هذا غنجبدوه من لو غراف ديالنا اللي هو اللي تيتسمى لو كوفيسيون ديريكتور ديال لو طونجونت ديالنا داكور. دونك هنايا في تي ايكال 0. دونك في تي ايكال 0 هنايا دونك هنا تنجيو ترسمو طونجونت ديالنا. سي تري تري سامبل. طونجونت المماس ديالنا لهاد النقطه هادي داكور. دونك هذا هو المماس ديالنا تنرسموه وتناخدو جوج ديال لي بوين باش نحسبو لو كوفيسيون ديريكتور ديالنا. دونك تناخدو واحد لو بوين هنا وتناخدو واحد لو بوين هنا. دونك هاد لو بوين وتناخدو واحد لو بوين هنا وتنحسبو لو كوفيسيون ديريكتور ديالنا داكور. ولا الا بغينا نحسبو في ا لانستون تي 1 ا لانستون تي ايكال تي 1 داكور. هاد تي 1 هادي ممكن تكون واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. دونك سا ديبون داكشي اللي عطاوكم. دونك هنا تنديرو 1 sur في فوا تي اكس دي تي. الخطا اللي ما تديروش هاد لا فالور اللي تعطيكم هنا عندكم تجيو تعوضوها ليا هنا سي فو. دونك هنا تنديرو تي ايكال ا تي 1 داكور. دونك هذه هي لا ميثود بور كالكولي لا فيتاس ديالنا. دابا ندوزو لو طون دو دومي رياكسيون. دونك اشنا هو الزمن ديال نصف التفاعل. دونك الزمن ديال نصف التفاعل تي 1 دومي هي لا durée au de laquelle l'avancement x التقدم ديالنا atteindre la moitié de sa valeur finale. دونك عندنا واحد لا رياكسيون درنا لها التتبع ديالها شفنا اشنا هي لا فالور فينال ديالها. دونك النص ديال ديك لا فالور فهي اللي تتسمى لو طون دو دومي رياكسيون. دونك عندنا واحد التفاعل تقريبا فيه 4. دونك 4 مقسومه على جوج هو اللي تعطينا لافونسمون. دونك x تي 1 دومي تناخدو x فينال مقسومه على جوج وتعطينا. دونك 4 مقسومه على جوج هي جوج داكور. دونك هنا بهاد لا غولاسيون هادي دونك عندنا x تي 1 دومي يعني لافونسمون ا لانستون تي 1 دومي تساوي لنا x فينال سير 2 ولا x ماكس سير 2 حيت x فينال ايكال ا x ماكس داكور. دونك هنايا تناخدو لا فالور فينال ديال لافونسمون ديالنا ديفيزي سور 2 داكور. دونك سي تري تري سامبل. عقلوا لي على هاد لا فالور هادي. دونك دابا كومون اون بو ديتيرميني لو طون دو دومي رياكسيون. دونك كيفاش تنجبدو زمن نصف التفاعل. دونك غرافيكمون تنجبدوها انطلاقا من الغراف ديالنا. دونك هنا تنمشيو اول حاجه تنديروها تنقلبوا على اكس ماكس. دونك اكس ماكس فين كاينه؟ دونك هنا اكس ماكس هي النقطه فاش تنتهي لينا التفاعل ديالنا. دونك فاش تبقى لينا لا كورب ديالنا كونستانت. دونك هنا راه باقا لا كورب ديالنا راه كونستانت داكور. دونك تنمشيو هنا تناخدو اكس ماكس ديالنا داكور. تنشوفوا لا فالور ديال اكس ماكس. دونك هذه هي اكس ماكس وهاد اكس ماكس هذه اش قلنا تي اكس تي 1 دومي هي اكس فينال ولا اكس ماكس سير 2. دونك اي اكس ماكس هذه بنقسموها على جوج. الا عندنا 4 هنا تناخدو جوج 8 هنا تناخدو 4. دونك سا ديبون اكس ماكس ديفيزي سير 2. دونك هذه هي اكس
تي ان دومي. دونك فاش تلقاو اكس تي ان دومي تكون عندنا القضيه سهله باش نجبدو لو طون دو دومي رياكسيون اللي هو نديرو لو غراف ديالنا تناخدو هاد لو بوين وهذا هو اللي تيتسمى تي ان دومي. داكور دونك سي تري تري سامبل. دونك هذا هو تي ان دومي. داكور دونك اللي ما فهمش شي حاجه يخلي ليا الاسئله ديالو في التعاليق. داكور دابا ندوزو l'influence de la température. Donc la température ديالنا كيفاش تتاثر لينا على la réaction. D'accord donc c'est très simple. Donc c'est très simple. عندنا هنا واحد la réaction تتبدا في T égale à 0 وغاديه. هاد la réaction هادي في la température عطينا واحد la température ديال 25 degrés Celsius. D'accord donc هاد التفاعل هذا إلا زدنا ليه في la réaction ولا واحد la réaction أخرى عطينا واحد la température اللي هي 50 degrés Celsius. donc اش تلاحظوا بأن هاد التفاعل هذا ولا هاد لا température صرات لنا التفاعل. دونك هنا في تي 25 دوغري سيلسيوس ما وقفش لنا التفاعل حتى لهنايا. داكور عاد وقف لنا التفاعل ولكن في لا température تي ايكال 50 دوغري سيلسيوس التفاعل دغيا وقف لنا هنايا. علاش؟ لانه كما لاحظتوا معايا في الدرس السابق ديال لي فاكتور سينيتيك قلنا بان لا température هو واحد فاكتور سينيتيك يعني تيسرع لنا التفاعل. دونك عليها بان لا température هنا تتسرع لنا التفاعل وتتاثر لنا على لا رياكسيون ديالنا. علاه تنقولوا بان هنا سي لا température augmente la vitesse volumique augmente. Donc عقلوا على هادي si la température augmente la vitesse volumique augmente. donc التمبيراتور ولا الحراره تتاثر لنا ولا تتسرع لنا التفاعل وتتاثر لنا على السرعه الحجميه ديالنا. داكور دونك سي تري سامبل و تنوصلوا للنهايه ديال الدرس ديالنا وتنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان. بون كوراج والله يسر لكم.